أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آية نمبر 102 ولو أنهم آمنوا واتقوا ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون لو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون